السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين على خير وبخير. بغيت نشارك معكم اليوم شوية من الروتين اليومي اللي داز هذا النهار. وجدت طويجين وعجنت ودرت العصير. المهم يعني الحداقه موجوده، واخا ما عنديش مع شغل الدار بزاف. المهم درت المشاركه. اول شيء غادي نصب طاجين ديال اللحم ديال المعزه وطيب بالقرعه. المهم البداية كنقطعوا البصله يا لالا، كنجيبو الطويجين ديالنا نديرو فيه بصيله، كنقطعوا الثومه. المهم انا هذه طريقتي في الطياب، يمكن واش نتوما كطيبوا في شكل واحد اخر. المهم انا هادشي اللي كنعرف. كندير الثومه ديالي في الطويجين، داك اللحم ديال المعزه. بيني وبينكم راه ما كاين تما اللحم، راه غير شوية ديال اللحم وصافي. راكم عارفين اللحم ديال المعيز ما تيكونش فيه اللحم بزاف، الاغلبية غير داك الجلود ولا ما عرف شنو هما. المهم البنه كاينه تما. اللحم شرملتو تمايا، درت عليه داك الخرقوم وسكينجبير وبزار ودرت عليه الزيت، درتو في الطاجين ديالي. رديت الطاجين ديالي باش يتشحر، درت الملحة، القرعة كنصوبها دابا. كنقطع القريعه ديالي، القرعة تندير لها واحد سميتو ليه، تندير لها الملحة وتندير لها داك بزار الكحله، الفلفل الاسود. عارفين القرعة كتجي باسله شي شوية، كندير لها داكشي باش المهم باش كتدخل فيها شوية ديال، المهم باش كتطلق شوية ديال البنه وصافي. صافي كنشرمل القرعة ديالي هكذاك وكنخليها ترتاح على ما توجد اللحيمه. داك الطاجين راني غادي ناكلو غير بوحدي، راه ما غير بوحدي كناكل في الدار، ما كياكل معايا حتى شي واحد. الطاجين ديالي تقريبا راه وجد. كان دابا كنستف القريعه ديالي et voilà. واخا الديكور جا شوية، المهم ماشي مشكل، راه الطاجين كيطيب وصافي. كندير المعدنوس ديالي، حيت درت المعدنوس بزاف. المهم ماشي مشكل، راني كليتو، راه ما بقى فيه حتى شي حاجة. راه هاد المونتاج كنديرو من بعد ما ساليت الطاجين. صراحة لا جا لذيذ. ايوا في الاخير كندير المزاود المساند الرسمي ديال الطاجين ديالي. صافي هنايا طاب الطاجين ديالي. vraiment والله الا جا لذيذ، والله القسم جا لذيذ. راني درت عليه زيت البلدية ولكن ما صورتهاش. دابا غادي ندير عصير ديال التشين. et voilà كنعصر التشينات ديالي. عصرت التشين داكشي اللي عطاني، راه عطاني اصلا في الاصل راه عطاني بزاف، ولكن هذاك الكاس راه كبير بزاف، داكشي علاش ما عمرش، حيت داك الكاس راه كيهز تقريبا شي طرو لارب ولا ما نعرف. دابا جا وقت العجينة، غادي نعجن. هذاك الطحين راني بصعوبة باش كنلقاه هنايا، داك الدقيق ديال القمح الكامل يمكن. المهم الدقيق الكامل فيه النخاله وفيه كلشي. زعما كنوريكم الخميره والملحه، زعما بحال نتوما ما كتعرفوش تعجنوا. صافي غادي نعجن دابا. انا عزيز عليا داك الخبز الاسمر، عزيز عليا بزاف، لهذا هو اللي دائما كنرجح، هو اللي نصوبو. voilà جا وقت الملحة. دابا غادي ندير شوية ديال زيت البلدية على العجينة، ما عرفتش المهم الخبز فاش كندير فيها زيت البلدية كتجيني فيها واحد اللذة مميزة. صافي دابا كنجمع غير صافي العجينة ديالي، غادي نجمعها وغادي نخليها ترتاح تخمر واحد شوية. ها هي العجينة ديالي خمرات. دابا جا وقت الطلاع، غادي نطلع الخبيز ديالي. المهم التطلاع ماشي ما كنعرفوش بزاف، ولكن المهم هو المشاركة، يعني المهم راني درت واحد المبادرة طيبة من جهتي. دايرة الطحين بزاف باش كنقرص، ماشي مشكل، داك الخبز ناكلو غير بوحدي كيما جا غادي ناكلو. صافي غادي نخلي الخبز دابا ترتاح شي شوية، صافي وغادي نطيبها. ايوا صافي ها الخبيز ديالي طابت.